أزول ومرحبا يسوان يا سيمن وان فكرة النظام دينيغ صحة الفطور نوان رمضان نوان ذا ساذي ذا مربوح إن شاء الله. سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم صحة فطوركم صحة رمضانكم إن شاء الله، كل عام يلقاكم بخير إن شاء الله. الساقي وغايا تسود من النظام دونك ماشي غمشي ذي تويفم سيت كوزيت الساقي فغاغ روح عند النظام أرزغ المغرب في برا. دونك الساقي يسيدي مخالفة في السنتين يسد النهار يفنك نهارات كم يثرى فيديو تويفم في السادة كل لا جورني نستأب الساقي. اليوم كيما راكم تشوفوا ما درتش وصفة، ما وجدت لكمش وصفة باش توجدوها. donc اليوم شاركت معكم روتيني اليومي، روتين اللي جوزته في الحقل، كيفاش جوزت نهاري. تبعوا la vidéo حتى الاخير تشوفوا كيفاش جوزت كولا نهارها نهار اليوم. باقي ثورة مدنا الحقا الخيا. donc ويث كون شتاقي البطاطا يا قد تسوسيوك كولا يا قد تتيوك كي هاش تجمعيوك كي خاطر ما يفترنا شي طاح طمور وتزمي على تتوشي. donc كولا دوما ثقافاش ثقافاش ماشي ثقافاش دوكا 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 حال كفاية كون شتنيا ماني غاونا ماسيو يفضى سيك يفضى. donc الحاجة السياقي ربي يعاونيا وسلكي parce que خدمة عندي في ناس ان شاء الله تكفو خاطر فغي غير دو غير في كلت نظام parce que رمضان دا رمضان الحمو يحمو يحي. donc ناس الساقية الا شي طاحو في حريثة بديت ناس ان شاء الله اتسلكا. كيما راك تشوفوا رحت للجنان تاعنا. donc جمعت التراب للبطاطا باش هكذا تكبر مليح وتمد لنا بطاطا مليحة. وهنايا كل ما نستعفى شوية من البطاطا نروح نحي شوية جلبانه هكذا باش نربح الوقت، و même temps نديرهم في زوج خاطر لو كان نخدم البطاطا ما نحبش donc ما نكملش الجلبانه. donc هكذا كي نستعفى من البطاطا نحي شوية جلبانه هكذا درتهم كلش. شوفوا شحال دارت كولا من تحت حتى للفوق، جمعت لها كامل طرب ظهري تقسم اقسم بالله ما نقدرش نقعد، mais معليش المهم نجيبو غلة مليحة ان شاء الله. اثنا نهاري ويوساقي donc روح نخدم غد الشغل لاقي كل مي تخمع شي طاحة وانتي تفيلمي عاوديني غفانا شحال هي مازال. donc ترى ال courage شت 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 حال مي تسلكها. donc ني غاس يقيت تسلكها غاساقي خطرة امشي دنيا الحامو اثتيت les températures. donc تزمير راه تخدم ضابري قوسانا دي تدون خاطر لو كان دير شي طحو فورنا تسوض تيمغور. donc دينا تزمير كتكشموض وتستخدم. donc الحي السياقي حاله تكفي. donc كنصيحه نمدها لكم، الخدمة مليحة malgré الفلاحة صعيبة شوية، mais بصح كي تروح تنحي الغلة تاعك اقسم بالله تحس بواحد الفرحة. انا كي كنت نحي في الجلبان اقسم بالله حسيت بواحد الفرحة كبيرة. donc هنايا كما راكم تشوفوا كي كملت من البطاطا وكملت الجلبانه بقالي شوية وقت على اذان المغرب، رحت directement للفول ما نحيتوش كامل، نحيت برك شوية شوية خاطر ما بقاليش وقت كبير باش يأذن. donc نحيت شوية فول اللي نوجدو معكم ان شاء الله. donc خاطرش راجلي يموت على حاجة واسمها طعام في رمضان ولا ماشي رمضان، donc يحب الطعام لازم لازم ياكلو في السمانه. donc على بها نحيت شوية فول باش نوجد له الكسكس. اما كتسوي مسلكات سي البطاطا ني سلكات كسات فجيبتني. donc ربحات deux à la fois ذاكي وغيرت سيفاون. donc وفي خثني دبضني وذ وكاذني وهما ني غاس هاني دافع مازال خاطر مي دوحة la dernière fois في خثني تكندي مستتاح مي دو غير وفي غد بضون. donc يكون سنانو شي طاح اذفاثن mais ثيك تاقي كساد شوية يمكن هاد السبوغ ذي منسيا parce que كيركزي وتحمي سكسو مويتشارا سكسو دي la semaine ça va pas même si دي رمضان يتحمي سكسو. donc كساز ديفاون ايوا كنا يتزوج ان شاء الله هذا ال plat توجد يدون. donc كي بيث la vidéo اتوايم امك كمية la journée نو الساقية ذي الخيام. كي كملت مع الفول درت للبصل لسي البصل ماشي البصل ولا سي خاطرش غالي بزاف. donc tellement غالي ما نقدروش ما نشروش. donc نحيت شوية من ال jardin تاعي ولا من الحقل تاعي ولا من الحوش تاعي، كل يوم كم كيسيقار كل واحد كيفاش يسميه. donc نحيت شوية بصل باش نديرو به des recettes في الدار اللي نسحقوهم في رمضان هذا. donc شوفوا نحيت شوية بصل ومن بعد دخلت للدار ووجدت الطابله تاع العشاء تاعنا. بكفي غير كل يعني يفاون تجيفات البطاطا وغيعطيها لسي بصي وقد سي بصي parce que سكوسكي غايو الكراديس parce que زيني وين اقدي وثدس القفطه كيني السويضات فصلت ثرا وين اقدي انت فصلت ثرا قاعد سويضتي فصلت. donc الحاجة غلاين. donc tellement غيايون زميلاتي الدناوية par principe déjà في دنتاوية. donc روح على الخيا قياد شوية تشتيوين اسخدمها دي les plats ينو كاكيا غاد نكراسي شوية ودنتاغارا الفصي. ثاني هي واش يمكن تكسر سي خياينو ناغ سق قويرينو ناغ سكوا شو الزغ كسعت شوية يفاون ناغ شوية الوصي اك تجيفات. donc ويا ذاكي كهني توجد يدون ان شاء الله. هاي ليك واش نحيت كامل من الجنان تاعي الفول البصل والجلبانه. وهنايا قريب يأذن وجدت الطابله حكمني الحال تماك. donc درت حسابي وديت معايا شوية شوربة فريك شوية اسمو الدولمه، ديت شوية بطلوع، ديت واش كتب ربي باش هكذا نكسرو برك المغرب خاطرش كي نطلعو للدار ناكلو. donc تعشيت تماك انا وراجلي. donc هذا واش كتب ربي، طاولة بسيطة جدا. المهم كلينا لقمة وخلاص. donc والله العظيم جوزت نهار شباب صح متعب صح ظهري تقسم، mais بصح كي تشوف الغلة اللي تجيبها من بعد بعد تعب بعد بالتعب تاعك وبالشقا تاعك، donc تماك تفرح وتستراح. و الهدف من هذا la vidéo باش نحفز باش ندير ال courage للناس اللي ما تخدمش تنوض تخدم. كولا كانت وحده ما تخدمش، كانت وحده فنيانه من بعد وليت نخدم ونحب الأرض ونحب نخدمها، ما كاش كيما الأرض. donc نخليكم مع la vidéo، نقولكم خليتكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. اما كثويا طفانا على المغرب ذينا ذي donc نسرسد ايني كتبن بوغ شوية نشعل ذا خام بوغ شوية ندولما خدمة دينا la salade خفيف ظريف كان الطافية خفيف كان هكاكيا. donc أمشي وندني طافية خفيف كان. المهم نرزد المغرب، المهم سداد الوقت فيها خاص يعثب واش خدمة mais بصح يعثبني تروحو après ما تكسد الغلة، après غتفرحض، après ما ثويا دوكا شو تزرع ما غيد. donc البيتينو غاونديني وين نخدم راه غادي يخدم pourquoi pas تلها يخدم contraire le sport au même temps تسفايدي ما داويم الفايدة سخا منون يقول هاي دابا ونديني جاكم دي لهنا جاكم دي لامان ارتيكل النظام ان شاء الله.